السلام عليكم. عندنا اليوم موضوع جديد مثل ما تشوفون، هو باب الإصلاح الذي لا يغلق أبدا. الإصلاح هو قضية كل من يسيرون في طريق الأنبياء ويسيرون خلفهم في هذا الطريق الطويل المحفوف بالمكاره والمحفوف بالمصاعب. ولأن المصلح أصلا هو يبتغي رضا الله عز وجل، يحس أنه مقصر مهما فعل، يحس أنه مقصر فيحترق من الداخل إذا توقف عن العمل وتوقف من العطاء، ويبحث عن أي وسيلة وطريقة للعمل. وكثير ما يتداول المصلحون فيما بينهم أن طريق الإصلاح الفلاني مقفل، أو الطريق الفلاني فيه مشاكل كبيرة. والإصلاح مطلوب، دائما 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 مطلوب، حتى لو كانت الأمور من أحلى ما يكون. لا بد من استمرار الإصلاح حتى لا نرجع إلى الوراء. يعني اللي يصطادون في الماء العكر يعتقدون أن الإصلاح أنه معناها أنه فيه فساد، أو أنه لازم يبنى على فساد. هذا غير صحيح. ومثلي مثل كثير من الناس نجرب في طرق الإصلاح، قولية وفعلية، منظمة يعني جماعية أو فردية، متفاوتة الأفكار، متفاوتة القوة، متفاوتة التفرغ في الوقت. ومع تقصيري الفظيع والخرافي في موضوع المشاركة الإصلاحية والنفعية للمجتمع، بنائية للمجتمع، إلا أني لاحظت ملاحظة ودي أشارككم بها، تتعلق بنوع من أنواع الإصلاح، ما قدامه ولا عائق، لا يعيقه شيء تقريبا البتة، وفي نفس الوقت في درجة من السهولة، ممكن يعمل في أي مكان في أي زمان. يستطيع الجميع يستطيع، من كل من موقعه يستطيعه. و والأعجب من هذا كله أنه أثره جدا قوي، أثره، بل أني قد يعني يمكن كتبت تغريدة سابقا في هذا الموضوع. أقوى وسيلة إصلاحية وجدتها هي هذا الشيء. ما هو هذا الطريق الإصلاحي؟ نعم، بكل بساطة إلهام الآخرين، بذور تبذرها في الأشخاص، ترميها يمين يسار يمين يسار. أنت تسير في دنياك، في حياتك الخاصة، بكل على قولتهم هدوء وكل أنانية طيب. ولكن تضع في قرارة نفسك هدف، بأنك كل ما وجدت فرصة أنك تلهم شخص بفكرة إيجابية، بفكرة بناءة، أنك ما تتأخر. وإذا خليت النية هذه في قرارة نفسك وأنت تتعامل مع هذا الشخص، يكون أثرها أوضح لك وأوضح في الأثر. قد هو ما يعلم. بعد ما تتبعت هذا الموضوع تتبع يعني كبير جدا في حياتي الشخصية، وجدت أني ما كنت يعني أعلم، أو أنا نفسي ما انتبهت أن الشخص الفلاني ألهمني أني أتجه في حياتي بهذا الاتجاه. ثم اكتشفت بعد سنوات طويلة بأنه هذا هو السبب، هذا الشخص هو السبب اللي خلاني أحب ذا الشغلة وأتجه فيها مثلا. طبعا خلال مراقبتي لهذا الموضوع وصلت لعدة نقاط بشارككم اللي يستحضره منها. أول نقطة هي أن هذا الشخص الملهم اللي يستفيد من إلهامك لا بد يكون أصغر منك من 3 إلى 10 سنوات تقريبا. اجعل طريقتك في إلهام الناس على شكل مشروع مستدام. يعني أنت مثلا ماشي في طريق تخصص معين، أنت تلهم الآخرين في هذا التخصص. أنا مثلا تخصصي ومجال حياتي في الإعلام، فأنا ألهم الآخرين في الإعلام وفي الأخلاقيات والآداب العامة اللي متعلقة بالعمل في الإعلام، بحيث أن هذا الشخص المستهدف لو ما استفاد منك إعلام، أو ما سار في هذا الطريق يعني خلفك، فهو في الأخير يتعلم مهارات حياتية، أو يعني يأخذ شخصيتك كذا ويستفيد منها، بحكم أنه أصغر منك. طبعا مو لأنك سوبرمان، ترى أنا ما أقصد أن الواحد أوه يعني خطير قدوة، مو بصحيح. أنا أقصد أنك هذا الشخص لأنه أصغر منك فهو ينظر لك من أسفل، أو ينظر إليك نظرة علوية كذا. فهو في موقع المتعلم ان هذا شخص اكبر مني، جرب كذا، فياخذ نقاط معينه، قد ينتبه قد ما ينتبه لها، ولكنه يستفيدها منك. والنقطه الاخرى في موضوع الالهام انك تحتك بهذا الشخص فتره ليست طويله وليست قصيره. لان اذا كانت فتره قصيره جدا، قد ما يمديه، خلينا نقول يسعفه الوقت في انه يتواصل معك وجدانيا، او يكون يتصل بك وجدانيا كشخصيه. أما إذا طالت خلينا نقول الاحتكاك طال جدا، فهذه تتحول إلى تربية أولا. وثانيا أنه قد تبدأ تظهر، كل إنسان عنده عيوب وعنده مشاكل، فقد تبدأ تظهر عيوبك أمامه،
يقل أثرك اللامع عليه، خلينا نقول. فلذلك لابد أنه يتأثر بك أو يحتك فيك في فترة معينة حتى تشعر أنه صار ينظر لك نظرة خاصة، ثم حاول تنسحب حتى لأن كل إنسان عنده عيوب وعنده مشاكل. ممكن يقول واحد كمل فترة يعني. طبعا هي بالقياس كل شخص يختلف، كل حالة وكل غرض يختلف. يعني في ناس ممكن تحتك فيه عدة أشهر وتعتبر فترة متوسطة وكافية. في ناس لا، أنك تحتك فيه مثلا مدة ساعة وتأثر فيه وتمشي، يعني مثل المحاضرات مثلا. من الظواهر، عشان ما أطول أنا بدخل في الظواهر اللي خلتني أهتم بهذا الموضوع أجعله فعلا تحت الضوء، انه احيانا طبعا انا اصير ملهم من شخص او الهم شخص وبطريقه احيانا تكتشف فتتعجب منها، واحيانا كثيره الله اعلم انها ما تكتشف ولا ندري. يعني مثلا انا دخلت في الجامعه كليه الحاسب، قعدت سنه ونص شوتوني بسبه الرياضيات، ثم رحت اللغات والترجمه. ليش اخترت لغات ترجمه لغه انجليزيه؟ اكتشفت بعد فتره طويله ان الاستاذ احمد العقيلي اللي درسني في المتوسط هو الشخص اللي حببني في خلينا نقول شخصية معلم لغة إنجليزية، وكيف تواصله مع الطلاب، وكيف أخلاقياته مع الطلاب، وأسلوبه مع الطلاب. لاحظوا أني أنا نفسي ما كنت أدري، يعني كانت في العمق كذا، في عمق الوعي، مو في عمق عمق الوعي، عمق الوعي وسحابة المطر. كانت في أعماق الوجدان أنه هذه الشخصية جميلة، هذه الشخصية حلوة، ممكن أنك تمشي وتصير مثلها. فأخذتها، تأثرت فيها في المرحلة المتوسطة، ثم ظهر هذا الأثر بعد 5 سنوات تقريبا. وبدون إطالة أنا تأثرت واستلهمت من ناس كثير جدا، وبسبب اهتمامي بهذا الموضوع رحت واسترجعت من الذاكرة ومن داخلي الحقيقة هذا وش أثر فيني، هذا وش أثر فيني، هذا وش أثر فيني. ولكني مستحيل أقدر أتحمل، يعني أقدر أسجلها كلها. وهذا نموذج لشخص استلهم مني، وانا استغفر الله العظيم والله ما ادري، يعني ما تلقي لها بال، ولكنه اذا انتبهت لها تعرف وشلون تخطط لها مضبوط. هذا شخص جاني إن جالسين كلنا ما شاء الله، كل واحد يعني ماشي في حياته وعنده إنجازاته الخاصة. قال لي تصدق يا خالد أني أنا بعد مقطع 5000 كيلومتر بدون جواز، هذا موجود في اليوتيوب اسمه 5000 كيلومتر بدون جواز، أني صرت أحب السفر والترحال، وقررت أنه يصير هذا هو مسار حياتي وخط حياتي. ثم عقب 3 سنوات من جلستنا فتح وكالة سياحة وسفر. طيب، وهو الآن يعمل في هذا النشاط. لو تسألني تقول لي أنا فيه واحد بسبب ذا المقطع أنت مسوي ذا المقطع عشان كذا، طبعا يعني هدفي كان يبعد 2000 كيلومتر. لكن إذا صرت أستهدف هذا الشيء، وصرت أستهدف أني ألهم الآخرين، في فرق أني بصير أنا أنتبه لنتائج عملي، وبالتالي أصير في عندي رضا داخلي وأرتاح نفسيا أني أقدم شيء للناس وأفيد الناس. إلى هذا الحد كفاية، ما ودي أطول أكثر. أشكركم على الاستماع، ونراكم إن شاء الله في سنابات أخرى. ألهموا وانشروا هذا الإلهام، سواء ذا قصدي ولا إلهامك أنت، يعني عاد أنتوا إلهامك، أنتوا رازق.